قد جاء رسول الله. أتتكلمون عن النبي؟ أي نبي هذا؟ آخر الزمان. لا أدري. هل ظهر؟ أمر لا يطاق. أخبروني. إنها ترهات ليس أكثر. أخبروني يا لوقاحة هذا العم، تعالوا وابعده عنا. أرجوكم أخبروني. هيا تعال واذهب إلى عملك. بسرعة اذهب. لقد هب نسيم النبوة المحمدي، وانتشر عطر التوحيد، وانهمر غيث الرحمة. لقد مر على البعثة النبوية الشريفة 13 عاما. إنها السنة التي شاء الله أن يلتقي فيها روزبة بحبيبه الموعود. ثلاث خصال: لا يقبل الصدقة ولا يرد الهدية، وختم النبوة على كتبه. ما أجملها لحظة لقاء الحبيب، ما أعذبها لحظة السكينة في أوج الاضطراب، ما ألذها لحظة الوله في ثنايا السؤال. فهل يدرك اليقين إلا بالأمين؟ وهل طعم العبودية إلا بنظرة منه؟ وهكذا حلت الرسالة النبوية المصطفوية في شغاف القلب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إنها صدقة. إنها هدية. بسم الله.
أخبرت أن نبي آخر الزمان تميزه خصال 3، وهو ما مكتوب في هذا اللوح. بث النبي الخاتم روح الحياة في جسم روزبة الذي أبلاه التشرد والانتظار، وهكذا نهل من كلمات نور النبي الخاتم وأودعها في سويداء القلب بعيداً عن تيارات الهوى وموجات الأطماع. أما الرق الذي عانى منه روزبة لسنوات حتى بعد هجرة النبي إلى المدينة المنورة، فقد كان قيداً كبيراً طوق روح روزبة التي لا تسعها الدنيا. متى سأبصر نور نبيك؟ إلهي يا متعال يا سبحان، فلتسجن الهوى وتعتق الرقبة. إلهي أنت تعلم ضري فأجبني يا كريم. تحقق الحلم، واشترى النبي الكريم روزبة من صاحبه اليهودي مقابل زرع 300 فسيل من النخيل و40 أوقية من الذهب. وقد غرس النبي الكريم الفسائل بيديه الكريمتين، وسقاها أمير المؤمنين علي. وبعد أن عتق روزبة ونال حريته، أطلق عليه النبي الخاتم اسم سلمان. تعاضد مشركو مكة مع مجموعة القبائل اليهودية على فتح المدينة. اجتمع قادة المسلمين ليدلوا بخطة حرب تصون طيبة، كل بحسب خبرته، ولم يتفقوا على أمر حتى تقدم سلمان وعاين الوضع الاستراتيجي وموقع المدينة الجغرافي، وعاد بذاكرته إلى خطة ناجعة كانت تستخدم في بلاد فارس للدفاع عن مدنهم. لقد نال هذا الاقتراح مكانة خلدته في تاريخ الإسلام. نعم الرأي رأيك يا سلمان. يا سلمان. عندما قصم علي ظهر الشرك بضربة تعادل عبادة الثقلين، وحفر في جسم الشرك خندقه الكبير ليظهر الدين كله على الشرك كله. السلام وعليكم السلام. تزيدنا فخرا لو انتميت إلى قبيلتنا يا سلمان. لا لا لا، بل قبيلتنا تتشرف وتعتز وتفتخر بانتمائك إليها يا سلمان. شكرا لكم يا إخوة الإسلام، فنحن كلنا مسلمون، ولا فرق بين عربي وأعجمي إلا بالتقوى.
وتعالى صوت سمح جهير للنبي الخاتم يعلن قائلا: سلمان منا أهل البيت. وهكذا تزين اسم سلمان بلازمة المحمدي وعلى شأنه، ثم أن النبي دفع لكل قبيلة ما بذلته لتحرير سلمان، ليكون الحر الذي أدرك الحرية بالعبودية.